السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم عندنا درس جديد، موديول ديال l'introduction à l'économie S1. هاد الكور هذا درت لكم واحد الريزومي اللي هو غيعاونكم باش ديروا واحد لا ريفيزيون جينيرال على الكور وتحاولوا يعني تفهموا الكور مزيان. انا ان شاء الله غنشرح لكم الكور، ما خصكم تفهموا يعني الكور مزيان. هذا هو الهدف من هذا الكور هذا. اوكي، من هذا الموضوع حيتاج فريمون سهل. دونك قبل ما نبدا تابوناو في القناه باش كيوصلكم دائما الجديد ديالنا. بارطاجيو مع صحابكم الماكسيموم باش كتعمل فائده. اللي عنده شي تساؤل يكتب ليا في التعاليق. اوكي، دونك لا نوسيون دو بيزوان. لا نوسيون دو بيزوان اشنا هي؟ un besoin est un sentiment de manque que doit être satisfait, au moyen d'efforts peuvent être besoins psychologiques ou la besoins sociaux. دونك البزوان هو واحد الاحتياج، اي انسان ربي خلق فيه احتياج كيحتاج، كلنا كنحتاجو. وهذاك الاحتياج هو عباره عن احساس، يعني انك كيكون عندك واحد الاحساس انك كتكون حاس بانك شي حاجه ناقصك، دونك خصك انت تشريها، باغيها، خصك تزيدها عندك باش كتساتيسفي داك البزوان ديالك. اوكي، عندنا besoin psychologique ou besoins sociaux. Besoins psychologiques, ce sont les besoins qui sont relatifs au corps humain: manger, boire, faire un douche, dormir, etc. هادوما les besoins psychologiques اللي كيكونوا ديال الانسان. خصو ياكل، خصو يشرب، خصو ياخذ الدوش ديالو، خصو ينعس، يعني الامور اللي هي اي انسان طبيعي عنده الاحتياجات ديالو خصو يديرها. اوكي، البيزوان سوسيو avoir des relations d'amitié، يعني تكون عندك كاين احتياجات ديال الصداقه، الواحد كيبغي علاقات ديال الصداقه، يدير اصدقاء. هادو هما لي بيزوان سوسيو. لي كاركتيرستيك دان بيزوان كينقسموا لجوج: la satiété ou la comparabilité. اوكي، هنايا كيشرحوا لينا يعني كاين فرق ديال جوج حاجات. اشنا هما؟ كاين la satiété هي l'intensité d'un besoin diminue ou satisfait totalement، يعني واحد البزوان يعني ما كيبقاش داك الاحتياج كيديمينيو، كيتنقص، ولا داك لا ساتيسفاكسيون كترجع توتالمون، يعني ساتيسفيتي البزوان ديالك. اوكي، ابار لا كومبارابيليتي classer l'intensité de ces besoins selon la priorité، يعني كتكلاسي داك البزوان ديالك على حساب البريوريتي ديالك، على حساب الاولويات ديالك. شنو هي هذه البزوان الاول اللي كتحتاج الاول، شنو هو البزوان الثاني، البزوان الثالث، البزوان الرابع، البزوان الخامس، البزوان السادس، وهكذا. وانت كتوصل للنهايه ديال لي بزوان ديالك، يعني كدير كتقسم واحد لواحد، وكدير على واحد كل واحد الاولويه ديالو على حسب اللي عندك انت، هو اللي هو مهم بالنسبه لك. اوكي، دونك لا نوسيون دو بيان. اشنا هي سيادنا لا نوسيون دو بيان؟ ان بيان، واحد لو بيان، واحد المنفعه. ان بيان tout produit permettant de satisfaire un besoin. Un bien est dit économique lorsqu'il répond aux caractéristiques suivantes. كينقسم لثلاثه. اشنا هما؟ l'utilité, la disponibilité, la rareté. l'utilité هي المنفعه، la disponibilité هي انه disponible متاح،
لا غاغوتي يعني انها يعني ما كايناش قليله غار. اوكي. l'utilité c'est la capacité du bien à satisfaire un besoin. هذيك هي انك كدير واحد تكون عندك واحد لا كاباسيتي باش ساتيسفي داك البوزوان ديالك. La disponibilité c'est la possibilité de se procurer de ce bien en tout temps. اوكي يعني هذا disponibility ان عندك البوسيبيليتي ممكن انك يكون عندك هذا البيان هذا كتاخذه في اي وقت وكتقدر تستعمله في اي وقت. هذه لا disponibilité يكون عندك. La rareté c'est le caractère rare des ressources dont dispose l'homme pour satisfaire ses besoins. اوكي. هاد لا غوغوتي يعني كتكون في لي ريسورس كيكونوا قلالين باش كتلقى مثلا واحد البيان وكيكون قليل وغاق وباش تلقاه خاصك باش تساتيسفي داك البوزوان كيكون شويه صعيب يعني على حسب المراحل. كتلقاه غاق مي يعني ما كتلقاه واحد الكميه اللي هي قليله على حساب. اوكي دونك هاد الفقره هذه شرحتها لكم الانتروداكسيون راه هي مهمه بزاف وكتحط في لي زيكزامان. يعني انا شرحت لكم مزيان هاد الكور وراه هو فريمون سهل. اوكي غنكمل معكم التتمه. احنا دابا غادي نهضروا على لي ديفيرون تيب دو بيان. On a plusieurs types de biens. وكل بيان غندير لكم ديفينيسيون ديالو والاكسبليكاسيون ديالو يعني الشرح ديالو غنشرحو لكم مزيان. اوكي كاين عندنا سيدنا بيان دو كونسوماسيون بيان دو برودكسيون بيان فينال بيان انترميديير بيان كومبليمونتير بيان بريفي سبستيتويابل كوليكتيف ماتيريال immatériel. كاين بزاف ندوزو اسيدنا الشرح ديال هاد لي تيب دو بيان. عندنا البيان دو كونسوماسيون qui permettent de satisfaire immédiatement des besoins du consommateur, vêtements, bijoux, meubles, nourriture, etc. هادو هما لي بيان دو كونسوماسيون. اي personne كيحتاج un être humain qui consomme. donc عنده هاد la satisfaction ديالو خصها تكون immédiatement. اوكي وي ساتيسفي هاد لي besoin de consommation. نتمنى انكم فهمتوا هذا البيان دو consommation. bien de production qui permettent de produire d'autres biens et qui ne sont pas détruits à la première utilisation. Il s'agit des biens d'équipement, les machines, les bâtiments, les équipements. Biens de production خصو يكون هاد باش يبرودوي de plusieurs biens. ils doivent يعني ما يكونش يدترويا في لا بروميير اوتيليزاسيون يعني ما يتلاش او ما يتخسرش هذاك البرودوي اول برودكسيون ديالو ولا اول اوتيليزاسيون ديالو. اوكي وهاد لي بيان هادو كيكونوا اما في لي ماشين ولا لي فيتمون ولا لي باتيمون ولا لي زيكيبمون. اوكي دونك بيان فينال. البيان فينال شنو هو سيادنا؟ qu'ils sont consommés par le consommateur final en bout de chaîne, vélo, machine à laver, CD audio. donc هاد لي بيان فينال هما لي بيان اللي يعني كيكونوا دي برودوي مي باغ اكزومبل كيكونوا على شكل لي ماشين à laver ولا لي فيلو ولا دي سي دي ولا يعني دي تي في ولا des produits électriques ولا كيكونوا يعني des autres biens final soit immeuble ولا يعني
منقسمين لبزاف ديال لي برودوي مي كيكونوا دي بيان فينال كيستعملهم لو كونسوماتور فينال هو